السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على الموني مانجمنت. يعني غادي نهضروا على كيفاش أننا نبروتيجيو، يعني نحميو واحد رأس المال ديالنا، يعني واحد الكابيتال، وكيفاش نكبروا هذا الكابيتال، وذلك من خلال تعلم بعض التقنيات اللي ضروريين باش نستمروا في لي مارشي فينانسي. اوكي دونك في واحد الانتروديكسيون شنو هو الموني مانجمنت. الموني مانجمنت هو واحد الحاجه اللي يعني اساسيه يعني كتجي من الدرجه الثانيه من بعد لا بسيكولوجي دي تريدور. وهذا الشيء كيهملو شحال من تريدور نوفيس ديبيتون كيهملو وكيخدم على لا تكنيك. دونك الى جيتي يعني شتي من زاويه اخرى، يعني الزاويه البعيده، غادي يبان لك بلي الموني مانجمنت ضروري وعنده اهميه كبرى باش ان الواحد يستمر في لي مارشي وانه يكون كيربح ريغوليرمون. دونك كيفاش غادي نجيريو يعني الكابيتال ديالنا؟ يعني غادي نديرو واحد لا جيستيون دي ريسك، يعني غادي يكونوا ستريكت في هذا لو سونس هذا. دونك اون بليس يعني لا ميثود ديالنا، يعني ضروري من لا ميثود. ودونك ابخي ضروري انك تكون عندك واحد لا جيستيون دو ريسك ريغوروز. اوكي و كنصح ان بالنسبه لي ديبيتون من الاحسن انهم يبداو يقراو على هذا الموني مانجمنت، يعني هاد لاخت كما كنسموه واحد الفن ديال الموني مانجمنت، حيتاش حتى هو فيه بزاف ويخدموا على لا بسيكولوجي من بعد لا تكنيك، وذلك بسبب الاهميه ديالته في استمرار التريدور في لي مارشي فينانسي. دونك حنا لوبجيكتيف ديال هاد الدرس هذا غادي نتعلموا كيفاش نبروتيجيو يعني الكابيتال ديالنا، كيفاش اوغمونتيو هاد الكابيتال ولا نفريكتيفيو. اوكي دونك بالنسبه لي زاكس اللي عندنا، اسيغي يعني سا سيرفي، وباش ناسيرو هاد لا سيرفي يعني استمراريه في لي مارشي خاصنا ضروري واحد لا جيستيون دي ريسك. دونك من هاد لي زاكس اللي غادي نطرقوا اليوم ان شاء الله غادي نعرفوا كيفاش كونتروليو يعني لي بيرت ديالنا، ليكسبوزيسيون ديالنا في لو مارشي، يعني شحال باش كندخلوا لو مارشي. غادي نعرفوا دي ريغل يعني اللي خاصنا ناخدو بعين الاعتبار انهم لي ريغل الاساسيين باش اننا ننجحوا، يعني واخا تكون لاطاي، يعني واخا يكون واحد لو بروفي قليل مي غادي نريسبكتيو هاد لي ريغل، ومن بعد شويه بشويه كنزيدو نطلعو فيهم. اوكي قلنا ملي واحد بورسونتاج دو بيرت بار جور، يعني لا تاي دو بوزيسيون ادابتاسيون كابيتال، هادشي غادي نهضرو عليه اون ديتاي. couper les pertes et les sécurer les gains, probabilité de succès de position, ratio variation de la tête de position. L'axe 2, on a respecté son plan et sa stratégie à la lettre. هنايا l'axe 2 هذا راه عنده يعني واحد العلاقة مباشرة مع لا بسيكولوجي. دونك إلا كنتي مريسبكتي يعني لو بلان ديالك، لا استراتيجي ديالك كتكون بسيكولوجيكمون يعني ستابل، يعني ما كيكونوش دوك لي زيموسيون لي نيجاتيف. اوكي دونك خاصنا يعني لي بوين دونطري. بوركوا غادي ندخلو في واحد لو تريد، امتى غادي نخرجو، يعني هادشي خاصو يكون تكنيك تايمين. بوركوا لو بوركوا يعني لونطري تو بري، يعني هادشي غادي نهضرو فيه، يعني هاد لي زاكسيليراسيون ولا اشتي تو بري. اوكي وهذا الشيء عنده علاقة بالبريسيبيتاسيون، يعني إلا بانت لها شي اكسيليراسيون ولا شي تيتخ اللي غادي كيطلع وصل لواحد النيفو حنا مشينا غادي نطلعو، يعني كنجيو متأخرين. غادي نعرفو التيك بروفيت شنو هو، يعني التيك بروفيت يعني التارجت الاول الثاني الثالث على حساب. نهضروا على لي ستوب لوز، نهضروا على لي غونفور، على لي تريلين ستوب. اوكي ابخي غادي نهضروا على لا ديفيرسيفيكاسيون دو سا بورتفوي، يعني كيفاش
ديفيرسيفيو لا بورتفوي ديالنا، يعني ما نتخديوش كو مثلا ان اكسيون، ولا مثلا تريديو ان دوفيز، ولا يعني يمكننا نتريديو مثلا لي زانديس اللي كيشملوا بزاف ديال لي زاكسيون، يمكننا نتريديو دوطخ اكتيف، يعني يمكننا نتريديو بزاف ديال لي دوفيز، يمكننا نتريديو مثلا نديرو واحد لا ميثود اللي كيسموها الايجين، مثلا ندخلو في واحد دوفيز مثلا اشتور، وفي لا دوفيز الاخرى اللي موان ريسك، واللي لا فولاتيليتي ديالتها قليله، ولا سميتو ندخلو فونت. اوكي. ايفينمون، لي زيفينمون الياتوار، يعني هاد لي زيفينمون الياتوار هادشي يعني كنهضروا هنا على الفوندامونتال، وكنهضروا على لي زانفورماسيون اللي ما كيوصلوناش حنا لي تريدور بارتيكولي. اوكي، يعني لو غران بوبليك، حيتاش خاصة كيكونوا دي رابور يعني اللي ما كنوصلوش ليهم. كاين اللي مثلا ما انسكري مثلا في واحد شنو كيقول لهم، واحد هادوك ديال لي نيوز، يعني هادوك مثلا بحال رويترز مثلا كيعطيو مثلا دي زانفو لي اون بليس، واللي كيكونوا بريسيز في واحد المجال. دونك بارفوا حنا ما كنعرفوش بوركوا مثلا واحد لا بيرت دو فيز، ولا بيان واحد لاكسيون، ولا واحد لانديس اللي كيجي حتى واحد لازون كيطلع بزاف. دونك هادشي ضروري منو، يعني ضروري منو. دونك غادي ناخدو الاحتياط ديالنا حنا. الوغ نمشو نبداو. نمشو هنايا غادي ندخلو مع كومون كونترولي سي بيرت اي سون اكسبوزيسيون في لو مارشي. دونك لا ريغل ديال 1% يعني دو بيرت بار جور. هنا درت دو بيرت بار جور، ابخي يمكن تكون دو بيرت بار بوزيسيون. هادو بالنسبه للناس اللي كيتريديو مثلا بحال لانتراداي، اوكي، بحال سوينغ تريدين. دونك يمكن مثلا ان ندير لو ريسك ماكسيمال اللي يمكن يخسرو في النهار ديالو هو 1% في الكابيتال ديالو. يعني الا عنده 1000 مثلا اورو ولا 1000 دولار، يمكن يدير مثلا 10 دولار باغ جور، يعني اون فوا يخسر 10 دولار صافي كيحبس التريدين، ولا كيدير كاع لي تريد ديالو يكون يعني لو ريسك ديالهم هو 10 دولار. اوكي. لا تاي ديال لا بوزيسيون ضروري انه خاصو يريغلي لا تاي ديال لا بوزيسيون، وذلك كتريغلا على حساب لا بيرت، يعني لو ريسك. دونك الا كان لو ريسك 1% هنايا، ما يمكننيش مثلا ندخل بواحد اللو اللي واحد اللو يعني كيساوي 1 دولار. دونك غادي يكون عندي واحد لو ستوب مثلا مثلا ديال 20 دولار. دونك ديجا كان ديباسي واحد في المية. اوكي. دونك ضروري هادشي يتكالكولي، وغادي نشوفو كيفاش نكالكوليو. ابخي يعني هادشي على حساب ليكسبيريونس، وعلى حساب لو نومبر دي تريد. مثلا ان بيرسون مثلا كيبدا مثلا في لو ديبي ديالو ب 1%، يعني في لو جور. ابخي ملي ديباسي مثلا 200 تريد مثلا، يكون مثلا في واحد البروفي، ولا يكون واحد لا بيرفورمانس اللي هي بوزيتيف. ابخي يمكن يزيد ل 2، يعني 2% بار جور، يمكن يزيد ل 5% بار جور، ويمكن يمشي ل 1% بار تريد، 2% بار تريد. دونك على حساب ليكسبيريونس. وهنايا كنهضروا كذلك عنده علاقه باللوفي، يعني في الاول ما خصوش يخدم لوفي، يعني الرافعه الماليه. من بعد ملي كتوفر عنده ليكسبيريونس، يعني يديتيكتي، كيعرف يديتيكتي يعني لي تريد اللي يمكن تكون لا بروبابيليتي دو ساكسيس ديالهم طالعين بزاف. دونك هنا كيستعمل لوفي. اوكي. وغادي نشوفو كيفاش نفاريو لا طاي ديال لا بوزيسيون ديالنا. هادشي علاش هضرنا هو au sens strict le money management. ok, et la gestion de sa portefeuille، يعني la gestion ديال le risque. ok. يعني قبل ما ندخلو للمارشي، ما ندخلو في التريد، ضروري اننا نحسبو لي طاي ديال لي بوزيسيون ديالنا. وهادشي بيان سور كيكون في يعني في العام الاول، بارفوا العام الثاني، على حساب
لو تريدر، مي ابخي كيجي داكشي يعني عادي، شي حاجة عادية كيمكن تكالكولي مونطالمون بلا ما دير مثلا لي كالكولي يعني. لي ريغل، هضرنا على ليكسبوزيسيون دو 1% بالنسبة لي ديبيتون، يعني كابيتال يعني باغ جور. إلا مثلا واحد غادي يدير مثلا دو تريد، يمكن يدير 0.05، المهم ما يديباسيش واحد في لو ديبي ديالو، يعني كان غادي 3 تريد يعني ما يديباسيش 0.3 باغ تريد، يعني 0.3% ديال الكابيتال باغ تريد. اوكي، ابخي يمكن يوغمونتي. اوكي، لا تاي ديال لا بوزيسيون غادي نعرفو كيفاش نحسبوها هنايا. هاد لا تاي دو بوزيسيون غادي نعرفو كذلك نحسبو يعني لو ستوب ليميت، يعني هاد لو ستوب ليميت اللي كيخضع لهاد لا تاي، يعني هاد لو ريسك. اوكي، دونك باغ اكزومبل عندي مثلا غادي ناخد واحد لو تريد في الاورو دولار. هنا سيتيت واحد كورتيي يعني اف اكس ام. دونك كوم كابيتال عندي مثلا 5000 دولار. كنعرف باللي في واحد لا طابل اللي كتافيش في لا بلاتفورم عند اف اكس ام باللي 0.9، يعني شاك الى خدمت بهاد لا تاي ديال البوزيسيون هنا كنحسبو كا، يعني يعني دي كا يعني 10,000 انيتي. هاد كا يعني 1000 انيتي، يعني يمكننا ندخلو بواحد كا، واحد كا يعني 0.09 دولار. بالنسبة ل10 كا يعني 0.9 دولار. اوكي، دونك هنا 10,000 انيتي، يعني هنا كنخدمو كنتريديو بلي زينيتي، يعني شاك انيتي راه هي 1000 انيتي ديال اورو دولار. دونك انا غادي ندخل مثلا 0.9 دولار بوان بور 10 كا، وهادشي راه كاين حتى في لي زوتر بلاتفورم، يعني مثلا ام تي 4 ام تي 5 كاينين دوطخ مثلا بلاتفورم بحال برو ريال تيم. المهم كاينين بزاف ديال لي بلاتفورم اللي كيخدموا بهاد لا غولاسيون واللي هما عندهم ليلو. اوكي، هنايا ديكا بليس لو سبريد. اوكي، هنايا كنهضروا على لو سبريد، هو لو سبريد اللي كيحسب لك لو كورتي. خاصك ضروري دير الحساب ديال لو سبريد اللي كيدير لك لو كورتي، حيتاش لو سبريد الا كنت مثلا غادي ندخل مثلا يعني غادي نسكالبي مثلا ولا نخدم على كورتي، خاصني ضروري نعرف شحال هو لو سبريد، حيتاش لو سبريد هو هذاك لو بروفيل اللي كيدي لو كورتي. دونك ما يمكننيش انني نفيزي مثلا 5 بوين ويكون عندي مثلا واحد لو سبريد ديال 1.2، ما يمكنش. يعني غادي يكون مثلا واحد يعني لو كورتي كيدي ليا 30% ديال لو بروفيل ديالي، دونك ما غاديش نغيسكيش في هاد الحالة هادي. مادام ان ليكسبوزيسيون ديال تي ان في لو مارشي هي 1%، يعني بهذا الكابيتال هذا يعني لا بيرت ماكسيمال بهاد 1% هي 50 دولار بار تريد. اوكي، يعني هنايا حساب عادي، يعني 1% ديال هاد الكابيتال هي 50 دولار. وهاد 50 هادي شنو غادي نديرو ليها؟ غادي نحيدو منها يعني ها لو سبريد ديالنا اللي غادي نضربوه في يعني لو بري ديال واحد لو بوين في لو مارشي، يعني ديال واحد لو بوين في لو مارشي ها هي، و لونسومبل نقسموه على لو بري ديال واحد لو بوين. دونك لو ستوب ديالي، لو ستوب غادي يكون في 54 بوين. اوكي، بهاد لو ريسك هذا. دونك ما خصنيش مثلا ندير واحد لو ستوب اللي كيديباسيش هاد 54 بوين. اوكي، دونك هادشي راه غادي يكون واضح دابا مع الهضره، كيكون شويه
بحال ما مفهوم، مي مع الوقت غادي يبان لك بلي هاد لو كالكول هذا ديجا واضح، يعني ماشي شي حاجة يعني اللي هي كومبلكس. نعاودو نشرحوه. يعني هنايا عندنا 50 دولار هو لو ريسك ماكسيمال بهاد ليكسبوزيسيون ديال 1%. دونك كنكالكوليو هنايا لو سبريد، شحال هو لو سبريد في هاد لينيتي هادي، يعني في هاد لا دوفيز اللي هو 1.2. يعني هنا لو سبريد يعني لو ريسك بار تريد موان لو سبريد لو سبريد فوا لا يعني لا فالور ديال البايب ولا البوان. هنا كنهضروا على البايب ماشي البوان، يعني لو فالور ديال البوان لونسومبل ديفيزي سير لا فالور ديال لو بايب. اوكي، دونك كيكون عندي واحد لو ستوب لي انفيرون 54. دابا هاد لو ستوب هذا ايكيفالون لواحد في المية. اوكي، ايكيفالون لواحد في المية، و توجور لا تاي اللي هي ديكا. دونك اون فوا نبدل مثلا هادي ندير مثلا 20 كا، راه خاصني نديمينيي هاد لي بوين هادو اللي يمكنني نقسمهم على دو، يعني غتكون عندي واحد 26 بوين. اوكي، هنا 26 بوين ولا 27 بوين. الا زدت في هادي غادي نزيد في هادي، يعني الا زدت في لاطاي ديال البوزيسيون غادي نقص من البوين ديال لو ستوب. اوكي، نمشو فوالا، يعني داكشي اون طابلو، يعني اكسبليكي اون طابلو هنايا. دونك لا تاي ديال البوزيسيون هنايا كنهضروا على الفالور ديال البايب كما قلت لكم، واحد كا يعني ب 0.09 دولار، 10 كا ب 0.9 و 100 كا يعني ب 9 دولار. يعني كنضربو كنملتيبليو هنا باغ 10. كنمشيو لو سبريد. لو سبريد كيكون ما بين 0.8 حتى ل 1.5، يعني الموين هو 1.2 هنايا. يعني يعني هاد لو سبريد هذا ما كيتغيرش هنايا في هاد الحالة هادي. هنايا بالنسبة لو ستوب، يعني في هاد الحالة هادي لو ستوب هو 500، يعني 54 بوان ولا بيبس. هنايا كنهضروا على لي بيبس في لي دوفيز، و البوان بالنسبة لي زانديس. اوكي، بالنسبة لدي يعني كنخدم ب 54، يعني ما نديباسيش 54. بالنسبة إلا كنت غادي نتخيدي بهاد اللوفيا هذا، يعني بهاد 100 كا بهاد المونطون، يعني خاصني كو 5,4 بوان ديال ستوب وما نديباسيهمش. ديما إلا ديباسيتهم غادي نديباسي 1%، يعني غادي نريسكي بزاف. اوكي، دونك هنايا اللوفي كيكون قليل، هنا كيكون موين، هنا كيكون بزاف يعني الفي. كما قلت بلي يمكن يعني نوغمونتيو ليكسبوزيسيون ا 2% ماكسيموم سولون نومبر دي تريد انيسيي، يعني يمكن ندير 2% باغ جور، يعني الا كان عندي 2 بوزيسيون 3 بوزيسيون. اوكي، مي ما نديباسيوش هاد دو، يعني في البداية ديالنا يعني لو جور الاول ما نديباسيوش دو، وفي لا سومين ما نديباسيوش 5%. يعني اون فوا نشوف راسي بلي خسرت ديجا 2% باغ جور، يعني في لا ماتيني نحبس التريدين ديالي حتى لدومان. الا شفت راسي خسرت 5% في الكابيتال ديالي اوني، يعني في 3 جور غادي نحبس حتى السيمانه اللي من بعدها، يعني حتى نرتاح بسيكولوجيكمون، نشوف الاخطاء ديالي فين درتهم، ريفيزي مزيان، نعرف لا تكنيك فين هما لي بروبليم اللي فيها، ومن بعد نعاود نريكومونسي. اوكي، مسألة أخرى دارت لا تاي ديال البوزيسيون. لا تاي ديال لا بوزيسيون يمكن تفاريا. الا هضرنا هنا على لا تاي ديال لا بوزيسيون، يعني كنهضروا على دوك لي كا ولا لي لو، شحال باش غادي نتريدي. مثلا ديلو مثلا، واش مثلا الا هضرت على هذاك البلاتفورم، يعني كنهضر على لي كا، يعني 1 كا ولا 2 كا ولا 3 كا ولا جيسكا 10 كا ولا 20 كا، على حساب يعني بوزيسيون كيمكن تشونجا على حسب لو ريسك ديالنا. بالنسبه للناس اللي كيخدموا بالام تي 4، يعني كنهضروا على مثلا 0.5 مثلا لو، ولا 1 لو، ولا 0.1. هادشي على حساب لي زينيتي، يعني كل بروكر وعنده الحساب ديالو. اوكي،
يعني هنا on multiplie la taille d'une position qui est de forte probabilité d'atteindre un objectif avec moins peu de risque. Donc إلا كانت عندي شي opportunity اللي هي سهلة، يعني عندي كاع لي يعني عندي يعني كاع الشروط باللي هاد لو تريد هذا يمكن غادي يزيد مثلا في هذاك لو سونس اللي ديجا انتيسيبيت، يعني وعندي واحد لو بروبابيليتي يعني كبيره، دونك غادي ملتيبليي لا تاي ديال البوزيسيون ديالي. سينون في لو كان اللي كان واحد لو تريد مثلا مشكوك فيه، يعني سي بروبابل ولا بوسيبل ان لو تريد يعني يرجع في لوتر سونس، دونك كنغيدويزي لا تاي ديال البوزيسيون ديالي. اوكي، وهادو من بين لي تكنيك اللي تريدر كيستعملهم في وكور ديال المونتورين ديال واحد لو تريد، يعني لا جيستيون ديال التريد. هنا كوبي لي بيرت اي لي سيكورير لي غان، يعني كنهضروا على لو بلان ديال التريدين او لي سيناريو. هنا كوبي يعني لي بيرت، يعني الا كنت درت واحد البلان ديال التريدين عندي ان سيناريو، يعني هاد السيناريو كان غادي مزيان يعني في لو ديبي، اوكي، ولا نعتبروا انني دخلت مثلا في واحد السيناريو، يعني مثلا واحد السيناريو اشا مثلا، وداير واحد لو ستوب في واحد النيفو، ان فوا كيبان ليا بلي هاد لو سيناريو بروبابل انه ما غاديش انفاليدا، يعني ديجا بان ليا مثلا التريد ديالي غاديه في دوطخ سونس، يعني السيناريو انفاليدا، دونك غادي نحبس، يعني غادي نكوبي لا بيرت ديالي قبل ما يوصل مثلا لو ستوب، قبل ما يتوشي لو ستوب، حيتاش ديجا لو سيناريو ديالي اي انفاليدي. اوكي، لي سيكوري لي كان، يعني كان مثلا عندي ان سيناريو مثلا وصلت مثلا واحد تي بي ان، يعني واحد تيك بروفيت ان، غادي ناخد واحد لا بارتي ديال البينيفيس ديالي ونخلي واحد لا بارتي في لو مارشي، يعني ما غاديش نونكيسي ونين سول فوا، ولا مثلا ديجا تكون عندي هذيك الفكره انني لما حيدت لي بينيفيس ديالي يعني غادي يرجع ليا المارشي، ودونك ما غاديش نكون رابح، يعني ما غاديش نكون رابح. وهذا الشيء بزاف كيوقع للناس اللي كتعرضوا لدوك الخسارات الفادحين، واللي كيكون مثلا واحد ليموسيون ديال الخوف، يعني كيخاف ما ان المارشي من بعد ما كيكون معاه كيعاود يرجع ضدو، دونك كيولي يكوبي لي بينيفيس يعني فيت. اوكي، دونك الواحد ضروري خاصو يعرف هاد لي تكنيك، يعني عنده ان سيناريو، عنده ان بلان، عنده دي تكنيك، يعني داكشي يكون منضبط، يدخل في واحد لا بوزيسيون كان غانيون، وصل واحد النيفو راه كي سميتو كياخد واحد لا بارتي وكيخلي واحد لا بارتي. اوكي، دونك الا ديجا ما انفاليدا السيناريو ديالو دونك صافي يحبس سيتو، يعني ضروري الواحد يريسبكتي هاد لي ريغل هادو. Donnez يعني la priorité aux tendances qui est votre allié. كاينين الناس اللي يعني كيتخديو لا توندونس، يعني اللي كيمشيو في لو سونس ديال لا توندونس. كاينين الناس اللي سميتهم يعني كونتر توندونس، يعني كيتخديو كو لا كونتر توندونس. دونك في البداية الواحد من الأحسن أنه يبريفيليجي لي توندونس. أوكي، دونك هذيك لا كونتر توندونس يعني ديال الناس سكالبور، يعني دي فغي سكالبور اكسبيريمونتي. اوكي، سيناريو او كا لو مارشي يا ان سونتيمون بيسي و دوطخ كون لو مارشي. وي، هنا بالنسبة للسيناريو كيكون عندك واحد لو بلان دو تريدين، دونك كيكون عندك على فوا دي سيناريو au cas où les prix غادي la hausse، وكيكون عندك d'autres scénarios au cas où les prix غادي لابس. دونك une fois كتيكزيكوتا واحد لو سيناريو كتدخل. اوكي، وهذا اللي كنسموه لو سيناريو
alternative. Copier les pertes une fois le scénario est invalidé, laisser parcourir les gains, éviter de sortir position gagnante rapidement afin de le clôturer de manière profitable en raison de leur perte. Ok. Possibilité de renfort et clôture partielle des positions. وهادشي غادي نهضروا عليه يعني اون ديتاي في واحد لو شيما درتو. دونك نليسيو d'autres notes حتى la vidéo suivante et merci.